اليوم رح نتعلم سوا كيف رح نعمل فستان بناتي بالصوف، شتوي بكم، لعمر من عمر سنتين لعمر 3 سنين. لكن أنا كل فيديو بحب أشرح لكل مقاس كيف فينك تعمليه أنت بالمقاس اللي أنت بدك إياه، يعني من عمر يوم لعمر يعني 5 6 سنين، يلي بدك إياه. تمام. فأنا بعطيك المبدأ، بعطيك الطريقة بالتفصيل، وأنت بتساويه باللي بيناسبك مشان يكون الفيديو مفيد ولأكبر عدد ممكن من الأشخاص. تمام. فأنا رح استعمل طبعا اللون الأساسي هو اللون الأصفر، ورح زين باللون الرمادي الداير الأبة والكمام وداير الفستان. تمام تقريبا. فأنا رح بلش بالأول. رح نشوف كيف رح ناخد المقاسات، شو المقاسات المطلوبة للموديل، كيف رح ناخدها. طبعا أنا المقاسات اللي بدي إياها من عمر 2 ل3 سنين هي محيط الرأس، طول الحفرة، محيط الصدر، طول صدر الفستان، وطول الفستان الكلي، وطول الكم. تمام. هي المقاسات المطلوبة. طيب أنا مثلا ما عندي البنت، شو بدي أعمل؟ كيف بدي أتصرف؟ انطلب مني الموديل ومو موجود الطفل قدامي، او حابه اهدي لحدا، فمو معقول انا اهدي لبنت واللي اعطيني القياسات وكذا وهيك يعني. فكيف بدي اتصرف؟ طبعا انا عندي جدول بمشي عليه، يعني بستخدمه تقريبا. يعني هاي المقاسات موجودة على النت، لكن اذا حابة يعني تاخدي له صورة فما في مشكلة، مشان تمشي انتي على المقاس يلي بدك اياه انتي. طبعا هذا المقاس بالسنتيمتر. رح اخد انا المقاسات اللي بدي اياها للعمر اللي بدي اياه من الجدول. شايفين؟ من عمر 2 ل3 سنين. انا بدي محيط الرأس. محيط الرأس من عمر 2 ل3 سنين هنين 50 سنتي. 50 سنتي. طبعا هذا قلنا الجدول بالسنتي. طب انا شو كمان بدي طول الحفرة. بدي طول الحفرة اللي هي 15 سنتي. طبعا هو هاي المقاسات انا لانه بدي ابدأ الفستان بصدر مربع. تمام. وشو بدي كمان؟ بدي محيط الصدر. محيط الصدر عندي اياه 60 سنتي. طول صدر الفستان، طول الصدر الفستان وانا كاتبة من الكتف. طبعا انا بدي اقيسه من الكتف. طبعا لنصل لهي المرحلة رح نشوف كيف رح نقيسه سوا. رح اخده 23 سنتي. 23 سنتي. وطول الكم من تحت الابط، طول الكم من تحت الابط عندي اياه 22 سنتي. 22 سنتي. هي الجدول كل تفاصيله، اذا حابة تاخدي له سكرين شوت. طبعا انا شلون بدي بلش الصدر المربع او التقسيمة كيف بدي اعملها انا. طبعا هلا محيط الرأس 50 سنتي. تمام. انا هون بدي اعمل الفستان هو ما له قبة. طبعا انا ذكرت في فيديو سابق انه اذا بدي اعمل انا جاكيت، فبنقص ناقص 3 سنتي من محيط الرأس. تمام. او اذا بدي اعمل فستان وله قبة، او انا رح ارجع بعدين لم القبة بدربين حشو، او بدي لف حوالين الحفرة تبع واعمل وافتح حراوي. بدي رد ارجع لم القبة، يعني اضطر لف حوالين القبة. فانا رح شو رح يصير فيني؟ يعني رح تنقص. فانا اذا عملته، يعني اذا عملته على قد الرقبة رح يضيق كتير، فما يصير حلو. تمام. لما بدك تعملي جاكيت، امشي على محيط الرأس ناقص 3 سنتي. تمام. محيط الرأس ناقص 3 سنتي، لأن الجاكيت بيبقى له قبة. أما إذا بدنا مثل ما بدنا نعمل هلأ الفستان إنه هو ما له قبة، الفستان اللي أنا رح أعمله اليوم ما له قبة وما رح أرجع لما بغرزة حشو أو غرزة أو فيستة أو أي شي، فأنا رح نقص 6 سنتي. تمام. رح نقص 6 سنتي. ف50 ناقص 6 بيعطيني 44 سنتيمتر. أنا هون سنتيمتر، هاد بالسنتيمتر. تمام. فأنا هلأ سلسلة البداية عرفت طولها يلي هي ب44 سنتيمتر. تمام. فأنا رح جي عملت السلسلة المطلوبة تقريبا.
بدي ارجيكم نقطة تانية كمان. فانا هلا عرفت انه طولها 44 سنتي. طب كيف التقسيمة اللي انا راح اقسمها؟ طبعا انا عندي هذا الجدول لتقسيمة الصدر المربع جاهزة، اذا بتحبي تاخديها. انا بمشي عليها كتير ممتازة، كتير بتريحني. فاذا بتحبي تاخدي كمان سكرين شوت تبقى عندك تمشي فيها شلون ما بدك بالمقاس اللي بدك اياه انت. تمام. فانا عملت السلسلة، عملت. فانتي بتمشي على هدول، يعني على هاي التقسيمة. انا بدي طولها 44 سنتي. تمام. عملت مثلا 62، طلع ناقصني لسه، بدي بنتقل ل 68. تمام. رح نراعي يعني هي السلسلة مضاعفات العدد 4، وهيك انتي بتمشي على التقسيمة يلي جاهزة عندك هون. تمام. فأنا عملت طول السلسلة وطلع عندي تقسيمة 74 سلسلة بداية. تمام. فطلع عندي طول السلسلة 44 سنتي ب74 سلسلة بداية. تمام. فأنا هاي السلسلة طولها 44 سنتيمتر، عددها 74 سلسلة. طبعا هذا العدد خاص بالخيط اللي أنا مستخدمته، خاص بالسنارة اللي أنا مستخدمتها. تمام. يعني وبالمقاس من 2 ل3 سنين. يعني مو تجي انت تعملي لبيبي تروحي تبلشي ب74 نفس الخيط، لا طبعا هذا الشغل مو مزبوط. انت بتمشي مثل ما طلعت انا سلسلة البداية طولها، بتاخدي محيط الرأس بتنقصي 6 سنتي وبتبلشي بالسلسلة وبالتقسيمة. تمام. فانا هلا عرفت التقسيمة المطلوبة عندي يلي هي تقسيمة 74 سنتي. فانا راح ارسمها عندي هون مشان امشي على مبدأها. تمام. اللي هي 10 بالمرد الاول و10 بالمرد الثاني. تمام. طبعا هذا الفستان فتحته من الامام، فهذا عندي الصدر والظهر 22 سنتي 22 سلسلة عفوا، والكم الاولاني 14 والكم الثاني 14، صاروا عندي 74 سلسلة. طبعا مع الاربع زوايا. تمام. هي جاهزة، ما بتضطري لا تزودي 4 ولا تنقصي عدد سلاسل، هيك بتمشي بكل رياحة وبكل سهولة. تمام. فهي التقسيمة عندي اياها صارت جاهزة. رح اقيم انا هذا الجدول الثاني وراح امشي عليها، راح نشوف كيف راح نمشي عليها. تمام. انا هلا عندي 74 سلسلة، راح اطلع 3 سلسلة، 1 2 3. هي 3 سلسلة هنن ارتفاع وراح عدهم عامود، وهي الرابعة قاعدة العامود، وراح لف 1 2 3 4. بالخامسة انا راح اعمل العامود الثاني، هيك بيكون صار عندي 1 2 عامودين. تمام. بنتقل للسلسلة اللي بعدها وبعمل عامود. هلا كم عمود انا بدي اعمل؟ المفروض 10 اعمدة، 10 اعمدة. هلا عملت 3، هي 4، هي 5. تمام. هي 6. بعتذر على الازعاج يلي يعني الموجود بالشارع، لكن خارج عن ارادتي. وهيك صرنا كم درب، كم عفوا عمود؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9، 9 وهي 10. هلا انا هيك وصلت للزاوية الاولانية. تمام. وصلت للزاوية الاولانية اللي هي رقم 11. عملت 10 عواميد بالسلسلة رقم 11. انا رح احط التزويد اللي هي الزاوية الاولانية، رح اعملها عبارة عن عمود سلسلة عمود بنفس المكان. تمام. هلا رح رد ارجع شو اعمل عواميد. عواميد كم عمود انا هلا وصلت لهون لهذا لهذا الطرف يلي بدي اعمل فيه الكم، فهو 14 عمود. رح اعمل 14 عمود. هلا هيك وصلت لرقم 15. عملت 14 عمود، وصلت للزاوية الثانية يلي هي هون، وراح احط فيها عمود سلسلة عمود. تمام. عمود سلسلة عمود. هلا وصلت للظهر، بدي اعمل 22 عمود. كل سلسلة بتقابلني انا رح اعمل عمود، بكل سلسلة بتقابلني انا رح اعمل عمود
راح يكون عددهم 22 عمود. طبعا ما بنحسب تبعات الزيادة، هدول ما لهم علاقة، بنعد بعد منهم 1 2 3 وبكمل 22 عمود وبرجع لكم. وهلأ هيك أنا خلصت 22 سلسلة ووصلت للزاوية الثالثة، يعني رقم هلأ هون 23. رح أحط عمود سلسلة عمود، بعدين برجع بصل للكم التاني وبعمل كم عمود، كل سلسلة بتقابلني بعمل عمود لأصل لعدد 14 عمود. 1 2 3 4، كل سلسلة بتقابلني بحط فيها عمود من دون لا زيادة أو نقصان. تمام هيك لأصل ل14 عمود. رح كملهم وارجع لكم لنوصل للزاوية الرابعة والأخيرة. وهيك وصلت للزاوية الأخيرة، خلصت 14 عمود. وهلأ بدي أحط آخر تزويدة هون في هذا الدرب اللي هي عمود سلسلة عمود. تمام، وبكمل 10 عواميد، بيكون ضالل عندي 10 سلسلة، رح احط فيهم كل سلسلة عمود. هي 2. هيك هلا خلص معنا الدرب الاول من الصدر المربع. متى ما بلشتي هذا الدرب وعملتيه مزبوط وكان مقاسه تمام، فانتي رح يكون شغلك تمام هيك لنهاية الفستان، ما رح تتعذبي ابدا. تمام، فهلا انا رح اطلع بالدرب اللي بعده، بطلع ب3 سلسلة، بلف الشغل وبترك هذا اول عمود، لاني انا طلعت 3 سلسلة هن عبارة عن العمود الاول، بنتقل اللي بعده وبعمل عمود، وبكل عمود بعمل عمود لأصل للزاوية مشان زود فيها. هلا تزويد فقط وين؟ بالزوايا. بعمل عمود فوق كل عمود، عمود فوق كل عمود لأصل للزاوية، وبزود فيها عمود سلسلة عمود. تمام، شايفين وصلت هلأ للزاوية؟ شايفين على السلسلة يلي بالفراغ هون، فراغ الزاوية، بعمل عمود سلسلة عمود. تمام، برجع كمل فوق كل عمود عمود لأصل للزاوية اللي بعدها، فوق كل عمود عمود. طبعا هذا الصدر الفستان اللي عنا هو صدر سادة. كيف يعني سادة؟ يعني ما في رسمات، هو عواميد سادة، عواميد عادية، يعني كل عمود فوق عمود، ومنزود بالزوايا عمود سلسلة عمود. تمام، فأنا رح كمل طول يعني لأصل لطول الصدر المناسب لإلي، وبرجع لكم بالشكل النهائي تبع صدر المربع لنختمه سوا. تمام، طب أنا كيف رح أعرف الطول المناسب للصدر تبعي؟ يعني إمتى وقف شغل؟ أنا رح كمل على هذا النمط يلي هو عمود فوق العمود روحة راجعة، شايفين؟ ولأصل للزاوية بزود وبحط فيها عمود عمود سلسلة عمود. تمام، لإمتى طيب أنا بدي ضلني هيك عم بشتغل؟ تمام، نحن أخدنا طول الحفرة، وطول الحفرة عنا كان 15 سنتي المفروض. طب أنا كيف بدي قيس الحفرة؟ شايفين هيك هاد الصدر المربع، أنا كيف بعرف حالي إني وصلت؟ شايفين هاي الزاوية اللي هي الزاوية بين الصدر والظهر، عفوا الصدر والكم، بقيسها هيك لأصل ل15 سنتي أنا بكون وصلت للطول المناسب. ما بقيس هيك من الكم من الكتف، لا ما بقيس من الكتف هيك، غلط هيك المقاس. باخدها من الزاوية، من زاوية بين الكم والصدر، أو بين الكم والظهر، من أحد الزوايا.
هيك لأصل للطول المناسب لإلي. تمام. رح كمل أنا طول المناسب لإلي للفستان اللي أنا عم بشتغله وبرجع لكم. وهلأ هيك وصلت للطول المناسب لإلي. شايفين الحفرة؟ بقيس هيك، وهي أنا وصلت ل15 سنتي، وصلت ل15 سنتي. تمام. فأنا وصلت للطول المناسب للفستان تبعي. طبعا أنا هلأ بدي سد حفرة الصدر من الأمام، وبدي أفصل الأكمام. طبعا إذا أنت حبيتي إنك تقصريها أكتر من هيك، بتسديها بنفس الطريقة قبل يعني، وبتكملي عادي بشكل دائري. تمام. فأنا هلأ هيك خلصت هذا الدرب. قبل ما أبدأ بالدرب اللي بعده، بجيب الطرف هذا لعندي، وبآخره مثل كيف بنختم الدرب بالشكل الدائري بنختمه. هلأ هيك أنا ارتفعت 3 سنسلة بدايته، فأنا بثالث سنسلة بدخل، شايفين؟ بدخل بثالث سنسلة وبسحب بمنزلقة، بدخل بثالث سنسلة وبسحب بمنزلقة، وهيك أنا بكون سديتهم مع بعض. تمام. هلأ برتفع، تمام، سلسلتين، وبنفس المكان بعمل عمود. تمام. وبكمل. وهلأ فوق هذا العمود عمود، فوق كل عمود عمود. لوين؟ لأصل لهي الزاوية. رح كمل لأصل هاي الزاوية وبرجع لكم. هلا أنا اشتغلت لوصلت للزاوية الأولانية، شايفين؟ لأنه أنا هلا بدي أفصل الكمام عن بعضها. تمام. فأنا وصلت للزاوية الأولانية. شو بعمل؟ بقلب التوسيعة اللي وسعتها أنا بالدرب اللي قبله بحط عمود، بترك الكم، وبيجي الزاوية الثانية يلي بعد الكم وبحط فيها عمود. تمام. بحط فيها عمود وبكمل بكل عمود بحط عمود، بكل عمود بحط عمود، هكذا لخلص الظهر وأوصل لوين؟ للزاوية الثانية، للزاوية يلي بعد الظهر. تمام. رح كملهم عواميد ولا أصل للزاوية. شوف كيف رح نفصل الكم الثاني. هلا حطيت، خلصت، وصلت للزاوية الأولانية، حطيت بقلبها عمود، بعدين بترك الكم، بنتقل للزاوية اللي بعدها وبحط بقلبها عمود. تمام. وبعدين بكمل بكل عمود عمود، هيك لخلص الصدر لنهاية الصدر. كل عمود بحط بقلبه عمود، وهيك أنا شو بكون عملت؟ فصلت الصدر، عفوا، فصلت الصدر والظهر عن الكمام، وشو كمان، وسكرت فتحة الصدر. تمام. أنا هيك بكون سكرت فتحة الصدر وفصلت الكمام. وهلأ رح نشوف شو رح نعمل بعد ما فصلنا الكمام وفصلنا الفتحة، سكرنا الفتحة. هلا طبعا رح أصل لنهاية الدرب، رح أختمه بمنزلقة، وشوف شو بدنا نعمل. طبعا هلا أنا بدي أشوف طول صدر الفستان قديش رح يعطيني. هلا هاد آخر عمود، وبيجي براس العمود اللي اشتغلته أول اشي بشكل بمنزلقة. تمام. بطلع بسلسلتين وبعمل عمود بنفس المكان، بعمل عمود بنفس المكان. بتعرفوني دائما هاي الحركة بعملها بالشغل الدائري مشان ما يعطي فراغ. تمام. فهيك الفستان صدره صار عنا جاهز. تمام. طب أنا قديش هلأ بدي أشتغل؟ هلأ بدي ضلني أشتغل عواميد سادة لأصل لطول صدر الفستان. طول صدر الفستان اللي هو 23 سنتي. منين أنا بدي أخده هذا المقاس؟ باخده من راس الكتف.
من هون من راس الكتف، بحط الصدر هيك وبحط راس الكتف على راس الكتف، وبقيس لأصل لطول 23 سنتي. ساعتها بكون وصلت للطول المناسب لإلي. رح كمل هون أنا بشتغل فوق كل عمود عمود، لا بزود ولا بنقص، فوق كل عمود عمود شغل دائري لحتى أصل للطول المناسب لصدر الفستان. بكمله وبرجع لكم لنشوف كيف رح نبدأ بتنورة الفستان إن شاء الله.